يصدح بمواقف الحق. هذه الندوات أنا قبل لا أتكلم في عنوان الندوة اليوم اللي هو الكويت تمرض ولا تموت، بس بدي أعرج على موضوع اللي ذكره في البداية أخونا محمد الوشيحي، وهو حقيقة. يعني أنا أذكر بعد حلقة محمد الوشيحي بيوم كنت في زيارة لأحد المناسبات الاجتماعية، عرس أحد الأصدقاء، وأنا نازل شفت يعني الشيخ ناصر محمد نازل العرس، فقعدت بسيارتي ما نزلت. لما طلع من العرس فنزلت فسلمت على الإخوان المتواجدين، فقالوا كذا واحد من الشباب موجودين، قالوا خالد لو سبقت شوي، ما يدرون انك كنت قاعد بالسيارة، لو سبقت شوي واجهت ناصر محمد وواجهت تطبيق عملي لما قال الوشيحي في هذا العرس. هذه الأمور طبعا مرفوضة، ومن يحاول أن يقوم شيوخ القبائل وجميع العوائل لها كل احترامها، ولكن أنا أتكلم بشكل واضح عن شيوخ القبائل. شيوخ القبائل لهم مكانتهم الاجتماعية ولهم كل احترام، ولكن إذا أرادت السلطة أن تعيدنا إلى زمان سن طال عمرك، هذا الكلام انتهى. اليوم الوعي اللي زاد لا يمكن الناس ترجع وراء. اليوم احنا بيننا وبينكم دستور ينظم العلاقة اللي بيننا وبينكم، زمان ولا انتهى. قضية انك تبي تجير القبائل لصالحك لأي سبب من الأسباب، هذه الأمور لا تحلم فيها، انتهى. نعود إلى محور حديثنا اللي هو عنوان الندوة اليوم، اللي أشكر كذلك الدكتور فهد على اختيار هذا الموضوع، لأن الناس في الفترة الأخيرة قاعد يقولون الحراك. لما نتكلم عن الكويت تمرض ولا تموت نتكلم عن حراك. لما نقول في الفترة السابقة الناس قاموا يقولون الحراك صابه خلل أو صابه خمول، لكن أنا أحب بس أستعرض بشكل سريع مسيرة الحراك في الكويت. عمر الحراك ما مات، وعمر الحراك في الكويت ما رفع شعار إلا يتم تطبيق هذا الحراك طال الزمان أو قصر. نبدأ في 21 عندما بدأت المطالبات، وهذا الكلام ارجعوا لكتب التاريخ راح تجدون هذه المطالبات موجودة. لما طالبوا أهل الكويت المجلس الاستشاري الأول بفصل خزينة رئيس الدولة عن شخص الأمير، يعني هناك تكون خزينة رئيس الدولة وهناك خزينة الأمير بشخصه، تم حل المجلس الاستشاري الأول، وبعد سنوات رضخت السلطة وتم فصل خزينة رئيس الدولة عن خزينة الدولة. كذلك مرورا في مطالبات 38 اللي تحققت في 62 دستور 62، كذلك في تزوير إرادة الأمة في 76، في حل مجلس 86، في مطالبة شخص واحد رفعها في 92. وتذكرون شنو صار على هذا الشخص لما قال له أحمد نصار شريعان، العم أحمد شريعان، لما قال يجب أن نفصل بين ولاية العهد ورئاسة مجلس الوزراء، كان لوحده يحمل هذا الأمر. بعد ذلك ومع مرور السنوات تحقق ما يريد الشعب الكويتي بفصل ولاية العهد عن رئاسة مجلس الوزراء. بعد ذلك جاءت المطالبة بمحاسبة رئيس الوزراء، وتذكرون الفترة اللي كنا نعيشها في أول أيام استجوابات ناصر محمد، كان التخوين، تطاولتوا على الشيوخ وتطاولتوا على رئيس الوزراء وتطاولتوا على الأسرة الحاكمة وأنتم شنو تبون، وتكلموا وطعنوا في المعارضة، بس في النهاية شنو صار؟ اقبلوا في المطالبة اللي هي محاسبة رئيس الوزراء، وتم محاسبته مرة ومرتين وثلاث. بعد ذلك تطور المطلب إلى إقصاء رئيس الوزراء، وقالوا ذولي يبون كذا وهذا يتدخلون في صلاحيات الأمير. نعم الأمير له صلاحية أن يختار ناصر محمد، لكن الشعب كذلك له صلاحية أن يرفض ناصر محمد. بعد ذلك شالوا ناصر محمد. كل هذه الشواهد اللي ذكرتها على السريع هذه مطالبات الحراك وكلها تحققت. حنا اليوم ما نطالب بحكم المحكمة الدستورية، أنا شخصيا لا يعني لي حكم المحكمة الدستورية بشيء. الأمور متكشفة للجميع، الأمور واضحة، لكن حنا إذا أردنا أن نضع يدينا على الجرح يجب أن نتكلم بشكل واضح وبصوت عالي عن تحديد صلاحيات سمو الأمير.
اللي هي متعلقة في إصدار المرسوم. حنا اليوم لما نتكلم ما نبي نتكلم من فراغ. اليوم الأمير نعم له حقوق بس عليه واجبات وضحها الدستور. اليوم المادة 60 من الدستور ألزمت أي شخص راح يتولى إمارة الكويت لا تكون إمارة شرعية إلا بعد قسمها أمام مجلس الأمة. اليوم المادة 55 ذكرت بشكل واضح أن سمو الأمير يمارس صلاحياته عبر وزرائه. فإحنا اليوم لا تقديس لأي شخص، الاحترام موجود، ولكن نرفض العبث، نرفض من أي كائن كان أن يستخدم صلاحيات مو صلاحياته. لذلك نعم نرى أن من الاستحقاقات القادمة تحديد صلاحيات الأمير في أمور كثيرة، منها اللي رفع شعار الآن اللي تبنوه شباب الحراك اللي هو الحكومة المنتخبة. لذلك يجب أن يتم تقليص صلاحيات الأمير من خلال اختيار رئيس الوزراء، وفي أمور كثيرة لازم نكون واضحين. لذلك أنا أعتقد أن اليوم لا تيأسون، لا يقولوا لكم أن الحراك انتهى، لا، العمر الحراك ما ينتهي. الحراك يصير في خلل نعم مثل ما صار في ناصر محمد وفقا للمعطيات. الحراك اللي صار في حملة ارحل يا ناصر، أذكركم بالتاريخ، في 2008 بدأت حملة ارحل يا ناصر وفقا للمعطيات اللي كانت متواجدة، والحراك اللي صار كان يفترض أن ناصر محمد يرحل في نهاية 2010، لكن تأخر رحيل ناصر محمد سنة كاملة. تدرون ليش؟ لخلاف صار بالحراك. هذا الخلاف أخر رحيل ناصر محمد سنة كاملة، ولكن في النهاية الخلاف هذا لابد أن يلتئم، لأن من يطالب بمصلحة الكويت والحفاظ على الدستور هو اللي راح ينتصر. وإحنا لما نقول هذا الكلام أنا أذكر كل أبناء المجتمع الكويتي في لحظات عصيبة مرت في تاريخ الكويت، تساهل الكويتيين في وقتها لظروف معينة في حل مجلس 86. يمكن العم سعد طامي موجود اللي نتشرف ونعتز في مواقفه وبلاح. ويذكر عندما تساهل الكويتيين في حل مجلس 86 شنو صار؟ احنا ما عندنا مشكلة مع الأسرة، لكن احنا نقول للأسرة الحاكمة إن ضياع الكويت خسارة عليكم وعلينا. لما غيبتم إرادة الأمة في 86 دخل صدام حسين وما أشبه الليلة في البارحة. اليوم أنتم غيبتوا إرادة الأمة، جبتوا لنا ناس ما يمثلون الأمة، ونفس الكلام راح يصير، لكن بتضافر الجهود بفزعة أهل الكويت لن يتكرر سيناريو 86 عندما غيبتم إرادة الأمة وقمتوا أنتم اللي تديرون البلد. وتذكرون كلكم سحابة صيف اللي طلعتنا وشردتنا 7 شهور. لذلك احنا ما نقبل، نحترم الأسرة الحاكمة نعم، لكن نحن شركاء، ولا نقبل بالسيناريو اللي صار في 90 أن يتكرر نتيجة لتغييب الأمة. في الختام أنا أكد على نقطة مهمة جدا. أنا متفائل جدا في الحراك، متفائل جدا. إذا لم يصدر المحكمة ما نقول قرار وفقا لأهوانا ان عدم تحسين الصوت، لا، نقول هذا القرار هو القرار الحق. إذا حالت المحكمة عن هذا القرار هني يبدأ الحراك الصحيح ب 17/6. خلوا المرجفين يطلعون، لكن راح يكون حراك صحيح يواجه العبث في السلطة مو لأجل كراسينا مثل ما يروج البعض. أنا اليوم لما يتكلمون عن المعارضة المصطنعة ويطعنون ويشبهون هذه المعارضة المصطنعة، المعارضة المصطنعة كلها عليها قضايا وجنايات. المعارضة المصطنعة لم تخوض الانتخابات وهي تعلم أنها لو دشت انتخابات راح تنجح. المعارضة المصطنعة كما يقول البعض هي التي وجهت خطاب إلى رئيس الدولة، ما مر في تاريخ الكويت أن يوجه خطاب إلى رئيس الدولة مباشرة. لذلك أنا أقول استبشروا خيرا إذا رجعت المحكمة وحكمت، مو الكلام اللي حنا نبيه، إذا حكمت بالحق بها فأكرم. وإذا تم تحصين
المرسوم أنا أقول في 17/6 هو بداية انطلاقة الحراك الحقيقي الداعي إلى استعادة إرادة الأمة. في الختام أشكر الدكتور إبراهيم الكفيف على إقامة هذه الندوة، وأتمنى التوفيق له، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.